السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عند أم خليل وقناة أم خليل للطبخ والحلويات والروتينات والفلوقات منين ذاك. الفيديو تاع اليوم درناه خاص بوصفة تاع معجون البرتقال ولا معجون البراج تاع تشينا كيماش نقولوا له في الجزائر. هذا المعجون اللي كل عائلة جزائرية ما تستغناش عليه في المجمد تاعها ولا في الفريجيدير تاعها. يعني كذا الوصفة هذه ولا هذا المعجون ولا أي معجون في الجزائر يقعد لنا على العام. هو لعن بالتفاح، معجون المشمش، يعني كامل المعاجن في الجزائر نحبوهم بزاف، نشربوا بهم قهوة لضيافنا. ديري غير هكذا خبزة فطير وتحطيه الله الله، يعني كيسلكك يسلكك. كانوا دومونديوه مني صديقات وقالوا لي ام خليل ديري لنا وصفه تاع المعجون اللي انتي ديريها. هاني راح نديرها لكم من اللي عقلت على روحي. يما تشينا على العام المعجون تاعها في الفريجيدير نخيروا البرتقال اللي تكون ملحمه وتكون خشينه، يعني ماشي هذيك الرطبه ذيك اللي ما فيهاش القشره. تحبي بالموس يكون ماضي ولا يكون قاطع هكا، تنحيه غير الفوق ولا هكا كيما عندي انا هذه السكرفاجه تكون ماضيه، يعني الاسنان تاعها حادين. تسكرفجي هكا غير الفوق باش نحو غير هذاك الزست ونحو هذاك البشره تاعها والزيوت تاع البرتقال تاعنا. اكيد انه هذا الزيت تاع التشينا ماناش راح نرموه، نديرو باسينه ونديرو فيها الماء، وكل ما نرابيو حبيبه نحطوها في ديك الباسينه. انا ديك الليانه الاورانج جاتني ذيقه، حبات التشينا كانوا كبار سميمنين الله يبارك عليهم، يعني كعاودت رجعتهم في باسينه واحده اخرى. شوفوا الماء اللي يخرج من هذاك الزيت نحاول كامل اني نقطره ونعصره ونخبيه نستحفظ به في المجمد هكذا. نصيبوه في حلوياتنا التقليديه. هاوليكم التشينه تاعي نعاود نرجعها هنايا في الماء هكذا، نخليها واحد ربع ساعة 10 دقائق معبر تطلق لي شوية من هذيك الصفورية هكذا. كي نطيبوها نتفاداو انها تجينا مرة، ونتفاداو هذيك المرورية. ماشي المرورية، نتفاداو المرورية ونتفاداو هذوك الرغاوي المرين اللي يفسدونا المعجون تاعنا. وهنايا كنت حطيت زدت لها شويه ماء دافي، نحيت هذاك الماء وزدت لها هذا ماء دافي. باتت فيه للامانه، باتت فيه ديك التشينا حتى للصباح. كي باتت راكم تشوفوا هنايا الباسينه لونها حامق ما بان لكمش، درتو في الطاسه هكاك. شفتوا كيفاش طلق هذيك اللون الاورانج. هنايا جبت عندي قديره شويه كبيره، درت فيها الماء وما درت والو، ونخليهم يغلو. شعال يغلو من 10 دقائق حتى ربع ساعه، ما نخلوش التشينه تاعنا يعني حتى تطيب وتتحرحر وتنقسم وكامل. ديجا هنايا انا حبه كانت انقسمت لي تفزرت هكذا، يعني ك10 دقائق ربع ساعه غير كي تبدا تغلي حسبي هذا مكان با بلوس. وبعدين نصفوها ولا نرفدو كيما هكا بالحبيبه ونحطوه في الكسكاس ونروحو نوجدو السيرو تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا عندي تقريبا كيلو ورطل ولا اكثر شويه. هاي لكم شوفوا الماء تاعو كيفاش ولا اصفر. هذا ما نحتاجوش انا الماء، نخليه يبرد ونرميه. والتشينه تاعي ثاني كنخليها حتى تبرد تماما. هاي لكم ومازال تطلق في الفوار تاعها. هنايا انا نعطيكم العبار وتوما شوفوا البرتقال اللي عندكم. كانوا زمان يديروا كيلو فاكهه بكيلو سكر. تقدري ديري هذا العبر، ديريه قاعده كيلو سكر، ديري لي طرونش تاع القارص وزيدي لهم ريتله ولا ريتله ونص تاع الماء على حساب البنات، على حساب العسيله نتيا شحال تحوسي. وكاين اللي يديروا كيلو وينحولوا هذاك الكاس تاع السكر، يعني كيديروا 800 غرام ولا 700 غرام مع كيلو تاع تشينا. وشوفوا نتوما انا هنايا الكيلو ورطل تاع تشينا ديري له كيلو سكر وديري له 6 كيسان تاع ماء. هاي لكم 6 كيسان تاع ماء هي ريتله ونص من الماء مع كيلو سكر.
قلت لك تحبي تزيدي تحبي تنقصي على حسب الحسيله اللي تحبيها. تحبي الكثافه تاعها قويه، تحبيها خفيفه، كل واحد كيفاش يحبها. هاي لكم. ندير الحسيله تاعي وندير لي طرونش تاع القارص. كان عندي انا هنا حبيبه قارص جامده، نقعد هكا نحرك في داك السكر حتى كيذوب ويرفد الغليه. كي يرفد الغليه ويبدا يغلي، ثم نكون انا برشت البرتقال تاعي ونحيت لها كامل ذوك الشوائب. سمحولي الاولاد هنايا عند الباب راهم يلعبوا، يعني شويه فوضى، اسمحولي. شوفوا البرتقال تاعي بعد ما تبرد نجيب الموس تاعي ونقطعها على 4. اذا كانت الحبه تاعك متوسطه قطعيها على 4، واذا كانت نتيا شوفي كما قلت لك عينك ميزانك. البرج تاعك الا جا كبير بزاف هي لا ماجوريتي نقطعوا الحبه على 4، والا جاك البرج كبير قطعي هكا يكون متحوف وصغيور، مام كي ياكلوا ولادك ولا يعني في الرفده تاعو يجي متحوف. انا نص، كاين حبيبات كبار بزاف قطعتهم يعني على 8، وكاين اللي قطعتهم هكذا على 4، يجي البرج شباب وكبير ملحم. الله الله. شوفوا كي البراج تاعنا راهم واقفين وشايدين رواحهم، يعني البرج ماهوش طايب حتى كامل مذبل. وهذاك الزاز تشوفوا كي بشرته وصفيته. هاوليك الاخر تاعو صبت هذه البلاره صغيره تاع حلوه الترك معقمه ونقيه ناشفه، عمرتها ونديرها هكا في الفريغو ونخليها على العام. نصيبها المسكوتشو، الطوابع، الحلوى. اونكا ما تكونش عندك لافاني ولا يعني كي حتصيبيه للبسبوسه ثانيك والله غير مليحه بزاف. تشينا كل ما نبرجو ونصيبو هكا العظام كامل نحيهم، رايحين يطلقوا المروره. والسيرو تاعي بدا يغلي. كي بدا يغلي حطيت البراج تاوعي. ماشي فما تروحوا تنحوا هذيك الرغيوه، خلوا حتى 20 دقيقه ولا ربع ساعه على الاقل كي تبدا تطلق في هذيك انا الحقيقه والله ما طلق لي بزاف هذيك الصفوريه، لاني شللته مره وزدت بيته في ذاك الماء دافي، زاد تطلق كامل ديك المروريه تاعو وديك الصفوريه تاع الماء تاعو. ويعني والله ما دليش هذيك هذا الاخر بزاف. المهم سييت انا نحي. شوفوا اللون تاع البرتقال تاعنا كي تبدل وتغير وبدا حامق، يعني كهنايا العسيله تاعنا والمعجون تاعنا تقريبا طاب، ما داش وقت بزاف. شوفوا قلت لكم نتوما عينكم ميزانكم كل واحد كيفاش تقدري تخلي الحسيله عقده بزاف. وكيكون هكا الرغاوي يبداو بكثافه والرغوه تكون يعني كبيره، يعني ومتقاربه لبعضها بعض. اعرفي باللي المعجون تاعك طاب. حتى وإلا خفتي واول مره طيبتيه اختي العزيزه طفي عليه وخليه يهفت يبرد وديري فيه طبيسي وشوفي اذا جاك مليح ها اللهم مبارك. وإلا جاك مية هكا خفيف زيدي شعلي عليه وخليه يطيب ما عليه والو. هذه بالنسبه لي اذا كنتي اول مره طيبيه ما تخافيش. طيبيه نص ساعه ولا طفي عليه وشوفي اذا صتيه مليح. هو خاطش كي يبرد صاري له كيما الحسيله، كي يبرد او راح القوام تاعو يثقل ويعقد. وما تريسكيش ما تخليش يعقد لك يغلي يغلي يغلي. نهار اللي طفي عليه ويبرد تصيبي غير يدك والصحه، تصيبي غير البراج والحسيله ما كاش. على الاقل نخليو شويه حسيله. انايا خليته هنايا شويه خفيف لانه عنتر يحب الحسيله تكون فيه بزياده. هذا هو الفيديو تاعنا. الوصفه تاع اليوم اللي هي معجون البراج تاع التشينا عطيتها لكم بالتفصيل وبالتدقيق وكل المعلومات اللي عندي حطيتها لكم. يلا انا نقول لكم اخر كلام سلام، جربوه ورجعوا لي في التعليقات. يلا مع سلامه.